في التغيير، وثالثها أن الأسلوب السلمي في التغيير هو الأسلوب الأمثل لتحقيقه. هذه الورقة من أجل التقييم المختصر لمكاسب الحركة ومعيقاتها ووضع عناوين كبرى لمرحلة مقبلة. مكاسب 20 فبراير: 1. مكسب انتزاع حق التظاهر في الشارع العام وإسقاط تبريرات السلطة في منع التظاهرات بسبب تهديدها بالنظام العام. 2. تحقيق تقدم كبير في تكسير جليد الخوف الذي حد الشعب المغربي من القدرة على التعبير عن أفكاره وطموحاته. 3. خروج المغاربة من نفق انسداد الآفاق وانفتاح الأمل لدى الشعب المغربي أن التغيير ممكن. 4. فشل المخزن رغم كل أشكال القمع وتلاوين المكر في إجهاض الحراك الشعبي. 5. لأول مرة وجد حد أدنى من التوافق بين مكونات سياسية حكمتها هوة من الصدامات بسبب تباين التصورات والمواقف السياسية والإرث التاريخي السلبي. 6. نقاش سياسي ودستوري علني غير مسبوق مسقطا كل الخطوط الحمراء. 7. إضفاء حيوية ملحوظة على المشهد السياسي المغربي الذي عانى من ركود طويل. 8. تحقيق مطالب جزئية: مراجعة مشوهة للدستور، تشغيل مجموعة من المعطلين، زيادة ضعيف الأجور، إطلاق سراح بعض المعتقلين السياسيين. 9. حصول فرز واضح في المشهد السياسي المغربي بين المخزن ومشايعيه والشارع الشعبي وداعميه. 10. كسب قيادات شابة جمعت بين علم السياسة والتمرس على الفعل السياسي الميداني بمستوى عال من البذل والعطاء والنكران الذات. بالنسبة للاختلالات والتحديات التي تعانيها الحركة: 1. اعتماد المخزن على المناورة والتجيش الإعلامي والمراهنة على الدعم الإقليمي والدولي. 2. الحراك الشعبي لم يتحول بعد إلى وتيرة نضالية تربك حسابات المخزن. 3. التحاق القوى الشعبية والقطاعات الطلابية والمهنية وغيرها بالحراك الشعبي بوتيرة ضعيفة. 4. طول مدة الاحتجاج وارتكازه أساسا على أشكال نضالية معينة أصابته بالرتابة وألحقت الملل بالعديد من المتعاطفين مع الحركة. 5. التنظيمات السياسية المشاركة في لعبة النظام السياسي حاولت استثمار الحراك الشعبي لتحقيق مكاسب انتهازية. 6. حركة 20 فبراير ظلت حركة هلامية بلا ضوابط محددة، وهو ما منح لأي كان ادعاء الانتماء إليه. 7. إثارة التناقضات الإيديولوجية والسياسية بين بعض المكونات عاق تطور الحركة بشكل سليم. 8. تفاوت المشاركة الشعبية من مدينة إلى أخرى وضعفها في الكثير من المواقع. 9. فشل الحركة في وضع العديد من الاحتجاجات الاجتماعية في إطار الفعل النضالي بحركة 20 فبراير. بالنسبة للركائز العمل فهي نحددها في رباعية: ثوابت في النضال ضمن مكونات حركة 20 فبراير. الثابت الأول: وحدة الحركة. الثابت الثاني: جماعية وجماهيرية الفعل النضالي. الثابت الثالث: سلمية الأشكال الاحتجاجية. الثابت الرابع: استمرارية الحراك الشعبي. بالنسبة لآفاق العمل نقدم فقط مقترحات ليست قرارات، بما أننا نعد أنفسنا مكون من المكونات. ف1. نعد حركة 20 فبراير محطة نضالية كبرى من محطات الشعب المغربي لتحقيق أهدافه المعلنة والمضمرة منذ عقود، وتعد الجماعة نفسها مكونا من مكونات الحركة تقترح تصورات وأشكال النضالية بمقصد تشاركي وليس بمنطق انفرادي. 2. نؤكد على شرعية مطالب الحركة وعلى ضرورة استمرارية النضال الشعبي من أجل تحقيقها. 3. نقترح المزاوجة بين تفعيل المطالب الدستورية والسياسية الوطنية بالموازاة مع الملفات الاجتماعية المحلية يكون من شروطها شمولها لقضايا تهم كل الساكنين. 4. نؤكد على ضرورة تفعيل أشكال نضالية متميزة من أجل الإسهام في الدعوة إلى مقاطعة الانتخابات. 5. نشير إلى ضرورة عدم قصد الحراك الشعبي على آلية نضالية وحيدة، بل ينبغي إبداع مجموعة أشكال أخرى. الحمد لله رب العالمين.